الحمد لله الذي جعل المؤمنين فائقين درجة، والصلاة والسلام على النبي الأمي الذي قال: من تشبه بقوم فهو منهم، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا صالحين إيمانا واعتقادا. أما بعد، فالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول بصورة واضحة ملموسة: من تشبه بقوم فهو منهم. رئيس الاحتفال الموقر وسادتي أجلاه، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية مختصرة حول موضوع التشبه بالكفار، فالرجاء منكم جميعا أن تصمتوا وعملوا بالأمور التي ستجيء في الخطبة. إخواني في الله، إن الله تعالى جعل الإيمان بالله أفضل كل شيء في العالم، وجعل الكفر بالله أبغض من كل شيء. لذلك الرجال الذين آمنوا وعملوا الصالحات هم الذين يحبهم الله تعالى ويدخلهم في جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا بالله وارتكبوا كثيرا من الذنوب والمعاصي هم الذين سيعاقبهم الله الجليل القهار في الدنيا والآخرة، وهم شر البرية وهم أشرار خلق الله تعالى. لذلك ورد في القرآن الكريم الذي لا ريب فيه: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. هذه الآيات الكريمة تدل بالإيضاح على أن المسلمين الصالحين الصادقين أن يتشبهوا بالكفار الفجار الكاذبين، فكيف يلائم للذين أسلموا واتقوا أن يمشوا مشيه والذين كفروا من اليهود والنصارى والهندوس الذين سيدخلون نار جهنم خالدين فيها أبدا. والأحاديث النبوية الشريفة أيضا تهدي إلى هذا الصراط الصحيح الذي اختاره القرآن وتوخاه الكتاب الخالد. فقد جاءت قصة في الحديث النبوي: كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في مجلس، فمر أحد بالنبي صلى الله عليه وسلم، فتساءل النبي الأعظم: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله حرج إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا حرج إن خطب أن لا ينكح، وإن شفع أن لا يشفع، وإن قال له أن لا يسمع له قوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: أصدقاء، هذا الحديث النبوي دليل واضح وبرهان ساطع على كل فضل المسلم الكامل على الكافر الفاجر. هذا الحديث يدل على علو مقام المسلم الصادق ورفع درجته عند الله تعالى وعند الناس هم الآخرون. وبذا أختتم كلامي.